عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم سلسلة مطبخ أم نضال. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة أولا مجموعة ديال الوصفات، لأنه هاد لي كاطو أولا هاد لي زونطرومي الفرنسية كنشوف فيها بزاف ديال التقنيات، بزاف ديال الوصفات. فما غاديش نقول لكم شنو الوصفات اللي غادي نستعملو، فقط غادي نقول لكم انني غنديرهم مذاق فرومبواز، وغادي تشوفوا يعني تقنيات رائعة جدا وموديل او شكل ديال لي مول اللي جداد في الاسواق. فنخليكم تكتشفوا هاد الوصفات وفرجه ممتعه. اذا على بركه الله، اول شيء غنحضر موس ديال الفرومبواز. فكنحتاج 150 غرام ديال كريمه سائله، كنحتاج 150 غرام ديال فرومبواز. انا خديته يعني كان عندي في الكونجيلاتور، ممكن تستعملوه طري. كنحتاج 35 غرام ديال السكر سنيده، وكنحتاج ورقه ونص ديال لا جيلاتين اللي كنرطبهم في الماء بارد. غادي ناخذ الفرومبواز، غادي نديرو في كاسرونه، غنضيف ليه السكر وغادي نغليه. فهنا كما كتشوفوا كما قلت لكم الفرومبواز عندي مجمد، يعني كان في الكونجيلاتور. فهنا ممكن تستعملوه طري، غير من الافضل طحنوه قبل. انا غادي نديرو على النار هو الاول حتى كيسخن وكيتطلق، يعني داك الماء اللي الثلج اللي فيه كيطلق، عاد من بعد غنطحنو. بالنسبه للمول اللي غنستعمل فهو هذا، فكيت ديال دو مول، يعني كاين السيليكون اللي غادي نحضروا فيه هاد لاموس اولا هاد لونطرومي، وكاين الديفون اولا الاطارات ديال باش كنحضروا لي طارت. فهذا هو الشكل ديال السيليكون، كيجي على هذا الشكل مربع وكيجي رقيق، لانه عندنا فون دو طارت اللي هما هادو صراحه بواحد لا ماتيغ رائعه جدا، ماشي اينوكس ماشي حديد، فهو بلاستيك كونفورسي. فغادي نعاود نهضر لكم عليهم من بعد. كما شرحت للبنات اللي كيتابعوني في انستغرام، فالطريقه ديال الطياب ديالهم وكل شيء غادي نحاول انني نشرح لكم هنا وسط الفيديو. دابا هنا وانا واضعه الفرومبواز على النار، فكنطلع لا كريم شونتي، فكنطلعها ميمونطي. ما كنجي لهنا كما كتشوفوا. فبالنسبه للفرومبواز راه فقط كنسخنوه، ما كنغليه ما والو، باش كيبقى حتى اللون ديالو كيحافظ على اللون ديالو. ما كتفوتوش ليه تقريبا، الا بغيتو تقيسوا الحراره ما كتفوتوش ليه 50 درجه، يعني غير باش يذوب لينا السكر. صافي هنا طحنته بالميكسور، وكندوزو هكذا في الصفايه باش كنحصل غير على يعني داك لو كولي ديال الفرومبواز. ثم كنضيف لا جيلاتين، كنحرك مزيان حتى كيذوب، وكنحتفظ به على جنب باش كيبرد. بعد ما كيبرد لينا الكولي ديال الفرومبواز، فكناخذ شويه من لا كريم كنضيفها على هذا الكولي، كنخلط مزيان حتى كنحصل يعني الكولي كياخذ القوام ديال لا كريم. وكنعاود نرجعوا لا كريم وكنخلط من التحت للفوق باش ما كتنزلش ليا لا كريم، حتى كنحصل على خليط واحد. بالنسبه لهاد الوصفات انا غادي نعطيكم لي هادو كلهم وجدتهم ليله قبل، يعني غادي اي حاجه وجدتها نهار قبل غادي نقولها لكم هكذا باش كتسهلوا عليكم انكم تحضروا هاد النوع ديال لي كاطو. صافي كنبدا نعمر في السيليكون ديالي، وما نساوش كما كنقول لكم دائما انكم تخبطوا السيليكون مع الطاوله ديالكم مزيان باش لاموس يعني كتجي مقاده وما كيبقاش دوك الفقاعات ديال الهواء. كنغلف المول بلاستيك غذائي وكندخلو المجمد، وهكذا كنكونوا حضرنا لاموس. غادي ندوزو الوصفه الثانيه واللي هي بات صابلي اولا بات سكري، واللي حتى هي حضرتها ليله قبل. فكنحتاج 150 غرام ديال الزبده، كنحتاج 125 غرام ديال السكر سنيده، كنحتاج بيضه تقريبا 50 غرام، كنحتاج رشه ديال الملح، وكنحتاج 30 غرام ديال بودره اللوز، وكنحتاج 220 غرام ديال دقيق الفورس. فهنا يعني الا ما درتوش بودره اللوز فديروا 250 غرام ديال الدقيق. داكشي اللي حيدتوه من الدقيق يا اما كتضيفوه بودره اللوز اولا بودره نوازيت اولا بودره الكاكاو. اول شيء كنغرب الدقيق، كنضيف ليه السكر سنيده، ثم كنضيف بودره اللوز وكنخلطها، وكنبدا نضيف الزبده وكنخلط مزيان. فهنا كنخدموا هذا الخليط ديالنا غير بالصبعان ديال ايدينا، يعني بحال فغي كنبسبسوه كما. ثم هنا بعد ما كنحصلوا على هذا الخليط هكا، يعني خليط ديال الزبده ولا كندخلوا الزبده في الخليط ديال الدقيق واللوز، كنضيف البيضه وكنبدا نجمع في الخليط. كنلف العجين ديالي في بلاستيك غذائي وكنوضعوه في الثلاجه. فكما قلت لكم يعني انا حاولت نوجد كل شيء ليله قبل باش يعني النهار الثاني غندير المونتاج وغنقدم لي زونطرومي ديالي.
وهنا وصلت غادي نحضر لا كريم داموند. فهاد لي فون دو تارت بغيت نعمرهم بلا كريم داموند. فهنا كما قلت لكم هاد لي زونطرومي كتاخذوا فيهم بزاف ديال الافكار. دونك هانتوما خديتو العجين اولا لا بات سكري اولا لا بات صابلي، وغتاخذوا هنا لا كريم داموند. يعني ممكن تحضروا يعني اون تارت بكريم داموند وتزينوها بلي فروي اولا لي فغيتو. دونك غادي نشوفوا دابا المقادير ديال لا كريم داموند. فكنحتاج 75 غرام ديال الزبده. هنا الزبده بحراره المطبخ وتكون نوع جيد. كنحتاج 10 غرام ديال الدقيق. كنحتاج 75 غرام ديال بودره داموند اولا بودره اللوز. كنحتاج ايضا 75 غرام ديال السكر سنيده. كنحتاج بيضه كامله اللي هي 50 غرام. وكنحتاج قشره ديال الحامض. فهذا اضافه يعني غادي لانه غادي ندير واحد لاكاناش مونطي اللي غيكون بمذاق اليوزو. فهنا قلت ندخل حتى في هاد لا كريم داموند ندخل القشره ديال الحامض. كناخذ هنا الزبده وكنقطعها القطع. هنا خصوصا الا كانت ما يعني ماشي بحراره المطبخ، فمن الافضل انكم يا اما تدوزوها في حكاكه تحكوها اولا تقطعوها لقطع صغيره. ثم كنضيف السكر وكنخدم هاد الزبده والسكر مزيان. ثم كنضيف بودره اللوز، كنضيف الدقيق، وانا دائما كنخدمهم مع الزبده والسكر. وفي الاخير كنضيف البيضه وكنضيف قشره ديال الحامض. كنخلط مزيان حتى كنحصل على خليط واحد. ونفس الشيء غادي نغلفو مزيان بلاستيك غذائي وغادي نحتفظ به في الثلاجه. غادي ندوز دابا لتحضير لا غاناش مونطي اللي غادي نديرو كما قلت لكم بمذاق اليوزو. فكنحتاج فيه 145 غرام ديال الكريمه سائله. كنحتاج 40 غرام ديال الشوكولا ابيض نوع جيد. كنحتاج نصف ورقه ديال الجيلاتين اللي كنرطبها في الماء بارد. وطبعا كنحتاج النكهه ديال اليوزو اللي ممكن تعوضوها بالنكهه ديال الحامض اولا لاباط يوزو. كناخذ الكريمه سائله، كناخذ ثلثين، كنوضعهم في كاسرونه وكنوضعهم على النار حتى كيسخن اولا حتى كتغلى. من بعد ما كتغلى لينا الكريمه السائله فكنضيف ليها لا جيلاتين. ثم كنخلطو شويه باش كيذوب. هنا غادي نحول هذا الخليط ديال الكاش غادي نخلطو بالميكسور. كنضيف الشوكولا وكنبدا نضرب الخليط ديالي بالميكسور. وهنا كنضيف حتى لاباط يوزو. وفي الاخير كنضيف الثلث ديال الكريمه اللي احتفظت بها. ودائما وانا كنميكسي فهنا كنميكسيو لان باش كنتاكدوا ان يعني الشوكولا داب لينا كامل في الخليط. وصافي هنا كنغلف الخليط ديالي ببلاستيك غذائي. فهنا كنحاول ان البلاستيك يجي على الوجه ديال هذا الخليط باش ما تكونش لينا ديك الطبقه. وصافي كنحتفظ به في الثلاجه. بالنسبه لهذا الغاناش مونطي فضروري انه يتحضر ليله قبل كيكون افضل. وصلنا للكلاصاج اللي حتى هو من الضروري اننا نحضروه ليله قبل. فكنحتاج فيه 100 غرام ديال الشوكولا ابيض اللي وضعتها مع 65 غرام ديال حليب مركز محلى. وفي كاسرونه كنوضع 50 غرام ديال الماء مع 100 غرام ديال السكر ومع 100 غرام ديال الجلوكوز. وكنحتاج واحد 2 ورقات ديال لا جيلاتين. طبعا كنرطبهم في الماء بارد. وايضا كنحتاج ملون احمر. هنا الملون كيبقى على يعني كيفاش بغيتو تلونوا الكلاصاج ديالكم. كنوضع السكر والجلوكوز والماء على النار حتى كيوصلوا ل 103 درجه. فهنا ضروري من الترمومتر. هنا بعد ما وصل ليا الخليط ل 103 درجه فمباشره كنضيفوا على خليط الشوكولا والحليب المركز المحلى. فهنا ممكن تستعملوا حليب مركز محلى اولا حليب مركز غير محلى، فاللي متوفر عندكم ممكن تستعملوه. كنخلطوا مزيان هاد المكونات هنا حتى كيذوب لينا الشوكولا تماما في هذا الخليط. وايضا هاد الكلاصاج فمن الضروري انكم تحضروه ليله قبل الا بغيتوا تحصلوا على نتيجه رائعه، خصوصا ملي كيكون هكا يعني كنضيفوا ملونات. فباش الملونات يعطيو اللون ديالهم اكثر فضروري انه يبات. من بعد ما ذوبت هذا الخليط اولا الشوكولا في هذا الخليط فكنقطر الجيلاتين من الماء وكنضيفو وكنخلط مزيان. ثم كنبدا نضيف في الملون وانا كنخلط حتى كنحصل على اللون اللي انا بغيت. وهنا حاولوا انكم تختاروا ملونات تكون يعني نوع جيد باش تعطيكم اللون بسرعه. يعني ماشي خصكم ديروا كميه كبيره. ممكن تضيفوا حتى النكهات بحال دابا هنا بغيتو ديروا اللون احمر بغيتو ديروا معاه مثلا الفرامبواز اللي حنا استعملنا. يعني استعملت هنا بودره يعني ملون بودره.
ما عطانيش اللون كما بغيت، وتفكرت انني عندي الملون احمر ماركه ويلتون، يعني كيعجبني في لي كلاصاج نخدم بهاد الماركه ويلتون. فهي ماشي بودره، فهي جل وكتعطي اللون بسرعه. كما كتشوفوا انا بديت كنميكسي في الخليط باش كيخرج ليا اللون بسرعه. وحاولوا انكم ما تميكسيوش بزاف باش ما يتكونوش لكم فقاعات في هذا الخليط ديال الكلاصاج، ويعطيكم واحد ليفي ماشي زوين فاش تكبوا. فهنا غادي نغطيه بلاستيك غذائي، دائما البلاستيك يكون على الوجه ديال الكلاصاج، وغادي نخليه يبات في الثلاجه باش اللون غادي تشوفوا انه كيزيد يطلق اكثر. اذا كانت هاد الاشياء كلها اللي شاركت معكم دابا حضرتها نهار قبل، ودابا غادي نبداو نحضروا في لي فون دو طاط ديالنا باش نديروا لو مونتاج ديال هاد لي زونطرومي. المهم هنا عند بالي راه الكاميرا كتصور ساعه هي ما كانتش كتصور، فكنطلق العجين مزيان بالطول وكنقطع هاد المربعات كما كتشوفوا كنحطو دابا وسط لومول. طبعا هنا كنرش الطاوله بالدقيق باش منين نبغي نهزها تهز ليا بسهوله، سينو يعني كنخدم مباشره في الانيه اللي غادي نطيب فيها. وهنا كنقطع واحد الشريط طويل اللي يكون بقياس يعني الدوره ديال هاد المربع. فهنا باش ديروا القياس يا اما كتستعملوا مترو او عينكم ميزانكم، او لا كتشدوا هاد لومول كتكونوا طالقين العجين. هادشي راه صورته لكم ولكن ما لقيتوش في فيديو. دونك كتاخذوا هذاك لومول وكتبقى تدوروا، يعني كتحطوا المربع تعاودوا تدوروا باش تعرفوا القياس ديال الطول ديال هذاك الشريط وكتقطعوه. فانا عندي الجراره الخاصه بعجين السكر اللي كنقدر نقطع بها اشرطه كنتحكم في القياس ديالهم. فهادشي كله صورته ما تصورش صافي. وكنحاول انني نركب الشريط في اللومول على هذا الشكل، وكنضغط في دوك يعني مع المربع اللي وضعت في الطاوله باش كيثبتوا، يعني باش كيجيني المربع مسدود. هنا شفتوني ان العجين تقطع ليا ولصقته هنا، يعني هاد القضيه ما ديروهاش، ومزيان ان هذا المقطع ما مشاش باش نشاركه معكم، لانه غادي تشوفوا من بعد النتيجه ديال هذه اللي يعني لصقتها واحد، يعني طاح منها طرف ولصقته بحال كانت شي خويه، من بعد ما نزلت العجين ديالها نزل في الفرن. دونك هاد الطريقه اللي درت انه تقطع ليا العجين وما جاتش الدوره مقاده، فما ديروهاش. سينو حاولوا انكم تسدوا، يعني ما يبقاش شي فراغ بين دوك شي فجيوه بين داك العجين اللي لصقته والعجين الاخر. المهم انا كنهضر بزاف هنا باش تحاولوا تفهموا، واكسبري هاد اللقطه اللي بقى فيها العجين بحال هكا قلت انني نخليها باش نوريكم من بعد كيفاش النتيجه ديال هذا اللي تقطعت فيه العجين ولصقته. دونك كما كتشوفوا هنايا انا كلهم هنايا راني لبست العجين، وطبعا حاولت انني ندير العجينه رقيق باش ما تجينيش لاباط غليظه. صافي كناخذ هنا لاباط دامون كنحاول نخلطها بالفوي مزيان وكنعمرها في بوش، نحاول ندير واحد الفتيحه صغيره في البوش، وصافي كنبدا نخرج هكا لاباط او لا كريم داموند هنا وسط هاد العجين هكذا. كنحاول انني نقادها باش تجيني من نحاول انني نقادها يعني بسباتول تجي مقاده. غادي نبقى مستمره حتى نعمر هاد لي فون دو طارت كاملين، وصافي كنحاول انني نقادهم مزيان. وصافي كندخلهم الفرن على حراره 180 درجه. الا كانت عندكم لا شالور طونونط ديروها فكطيبهم افضل. وهنا غادي نقدر نلقى واحد المقطع باش نوريكم الفرق بيناتهم الا كنت صورته، لانه كنت بارطاجيته في انستغرام. وبالنسبه للوقت ديال الطياب فتقريبا واحد 20 دقيقه. المهم الا كانت لا طاغط كبيره كتاخذ لينا تقريبا نص ساعه. المهم نتوما غتردوا البال مع الطياب، راه كتبان لكم بدات كتحمر وكتبان لكم لاباط هي طابت. غادي ندوز نحضر واحد الطبقه مقرمشه، فكنحتاج واحد 100 غرام ديال لافيوتين اللي غادي نستعمل مع هاد الشوكولا. فاختاريت هاد الشوكولا روبي، فهو كيتباع بحال هكا، هو شوكولا غوز دو ناتور، يعني هكذا كما كاين الشوكولا الابيض والشوكولا الاسود والشوكولا بالحليب، كاين هاد الشوكولا باللون الوردي او لا غوز وكيتسمى روبي. فما عندكمش ممكن تستعملوا الشوكولا الابيض، ممكن تضيفوا النكهه ديال الفرامبواز او لا النكهه ديال الفواكه الحمراء، كيبقى لكم الاختيار. انا غادي ندوبو دابا في حمام مائي تقريبا واحد 40 او 50 غرام، وغادي نخلطو مع لافيو. هنا خرجت لاكاناش ديالي من الثلاجه وغادي نضربو بالضراب باش نطلعو، يعني غنحصل على لاكاناش مونطي. وهادو هما لي طارطوليت ديالنا بعد ما خرجتهم من الفرن.
بالنسبة هنا للديمولاج ديالهم فكما كتشوفوا سهل جدا، واخا يعني فيه داك التقيبات، يعني المول فيها التقيبات ما كيلصقش، يعني العجين ما كيدخلش لينا في دوك التقيبات لانه بحال مايلين شويه، على عكس يعني دوك لي سيركل العاديين اللي كيكونوا فيهم دوك التقيبات ملي كنبغيو نديموليهم كتكون العجينه حاصله لينا في المول. فهادو فاسيلمون يعني بسهوله كما شفتوا ما دهناهم ما حتى شي حاجه. اللي بغيت نشارك معكم شفتوا كيفاش تعوجات هنا، هذه هي اللي كنت عين العجينه تقطعات ولصقتها، على عكس الاخرين كما كتشوفوا كيجيو هكا مربعين مقادين. دونك اوغوزمون كان باقي عندي شويه العجينه وباقي عندي لاباط داموند وعاودت هذيك الوحده. هنا هاد اللحظه راه كنت شاركت هاد المقاطع مع يعني اللي متابعيني في انستغرام، داكشي باش كتشوفوا كنصور التليفون وكنصور يعني الفيديو. وهنا كناخد لا غاناش حتى هو كنديرو في البوش هنا باش غادي نمونطي هاد لونطرومي. فالفكره كانت هي هاد لي طارطوليط غيكونوا بلا كريم داموند وغادي تكون واحد الطبقه مقرمشه. فهنا لا كريم تنفخات كما شفتوا بحال جات مقاده مع هاد لي فون دو طارت. فهنا حاولت انني ندير هاد الطبقه مقرمشه رقيقه جدا، يعني بغيت تعطي قرمشه وحتى داك لوغو ديال لا فويتين مع هذاك الشوكولا اللي طبعا غيمشي مع اللوغو ديال الفرامبواز. يعني الا كنتو بغيتو ديروا هاد الفكره فحاولوا انكم يعني لا كريم دامون ديروا كوش رقيقه جدا لانه كتنفخ مع البيض اللي فيها كتنفخ. كنحاول نقاد هذيك لاكوش كروستيون تكون رقيقه جدا. وصافي كنبدا ندير هكذا لا غاناش حتى هو كندير اون كوش منه وكندوز سباتول باش كنقاد هاد لا غاناش. كنحاول انني نقادو مزيان. هنا كما كتشوفوا كنمسح حتى دوك الجوانب ديال لا طارت. كنخرج لاموس ديال الفرامبواز من المجمد اولا من الكونجيلاتور كما كتشوفوا كنديموليها على هذا الشكل كتجي ليس كتجي رائعه جدا. يعني لي مول كيساعدونا الا كانوا من نوعيه جيده، وايضا الطريقه ديال الخدمه ديال لاموس كما كنقول لكم انكم تطلعوها ميمونطي فهكذا كتجيكم هكذا ليس وما كتجي مقاده. وهنا في نفس الوقت راني خرجت الكلاصاج، حاولت انني نسخنه في حمام مائي وخلطته يعني حتى سخن خلطته مزيان يعني باش كيذوب كله لانه كيكون جامد بالجيلاتين اللي فيه. صافي وكنخليه يعني حتى كتوصل الحراره، فالحراره كتخدموا عليها بين 25 30 درجه، يعني ما تفوتش 30 درجه ما يكونش نازله على 25 درجه. الا كان هكذا الجو بارد فحاولوا ديروا هكا على تقريبا 28 درجه. فهنا كما كتشوفوا كنشرح لكم ان لا كريم ديالنا اولا الموز ديالنا كتجي ليس. فهنا ضروري تكون جامده مزيان. نكبوا عليها الكلاصاج يعني ما تخرجوهاش قبل وتخليوها تذوب، فاون فوا تكبوا عليها الكلاصاج سخون غادي تنزل. ونفس الشيء يعني هي تكون جامده مزيان الكلاصاج يكون كما قلت لكم حراره 28 30 درجه باش اون فوا تكبوا الكلاصاج على هاد لي غاتو ديالكم اولا هاد لي موس ديالكم مباشره كيلصق عليهم. يعني ما تحتاجوش انكم ديروا دوكوش ملي كيكون الكلاصاج سخون هو اللي يعني كتكبوه تينزل كامل صافي. دونك بحال خصكم تعاودوا كوش اخرى باش كيجي باين يعني كتجي اولا كتجي ديك الطبقه مغطيه يعني داك لاموس ديالنا مغطيه تماما. شو كنهضر بزاف ولكن غير باش نوصل لكم كاع المعلومات. دونك انا كنبدا نكب في الكلاصاج، كنحاول انني نمشي بوحده بوحده وانا كنكب في الكلاصاج وردوا البال لان بحال هكا هاد المول هكا جاو فيه دوك القنيتات. ملي كتكبوا الكلاصاج راه حتى القنيتات حاولوا تردوا البال انكم تكبوا ليهم. ملي كتكبوا كيمشي في يعني في الوسط وكيخلي دوك القنيتات. انا غنعاود نرجع لهم من بعد وكما قلت لكم غنكبوا مره واحده ما غنحتاجش انني نكبوا ونعاود نخليهم يجمدوا اولا يبرد شويه ونعاود نكبوا مره ثانيه، لا فكنكب مره واحده وغادي تشوفوا النتيجه النهائيه. بالنسبه الى بان لكم انه يعني راه ما كتكونش بزاف ديال الفقاعات الا ما دخلتوش ليه الهواء فاش تكونوا كتميكسيوه. فهنا كتاخذوا غير عود ديال السنان وكتحاولوا انكم اولا شي شوكه وكتحاولوا ان دوك الفقاعات انا غنحاول نوريكم بانت لي واحد الوحيده ولا جوج فوق هذا الكاطو. فكما قلت لكم كتاخذوا هكا شوكه وكتحاولوا تكوهم راه صافي كيتحيد يخوى داك الهواء وكتعمر بالكلاصاج. فهنا مباشره ما تخلوش حتى يجمد الكلاصاج. صافي هنا كنهزوهم بشويه وكنحطوهم فوق لي طارطوليط اللي حضرنا وكتزين اخير. فغنزين بالفو دور وغادي نقدم لي زونطرومي ديالي وغنتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالهم. هذا الشكل النهائي ديال لي زونطرومي ديالنا كما كتشوف كيجيو رائعين جدا.
لا الشكل ديالهم في التقديم ديالهم، وايضا المذاق واحد التجانس ديال المذاقات الفرامبواز مع المذاق ديال اليوزو واللوز. يعني كاينه الطبقه الكريميه ديال لاموس، ايضا طبقه مقرمشه وطبقه ديال لا كريم داموند اللي كتجي معلكه، والقرمشه ديال البسكوي او الصابلي او البات صابلي ديالنا. فتجانس رائع جدا. هو الوصفه فيها مراحل، ولكن ملي كتشوفوا النتيجه فعلا كتستحق او لا كتستاهل. نتمنى هاد الافكار كلها اللي عطيتكم تستافدوا منها. ايضا التقنيات والنصائح، يعني تسمعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، لانه كل مره كنعطي هكا تقنيه او نصيحه، وجربوهم على الاقل. جربوا واحد الوصفه او جوج من هادشي اللي قدمت. والى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.